أهلا وسهلا يا متابعيني يا كرام، إن شاء الله تكونوا الناس الكل بخير. إن شاء الله يا ربي يعطيكم القبول ومحبة الرسول. قولوا آمين. بسم الله بديت وعني بي صليت. الليلة ما هيش خرافة، الليلة حكاية حقيقية من الواقع. اقعدوا معايا للآخر إن شاء الله باش نال استحسانكم. يلا ما تنسونيش باللايك والاشتراك. أي يا سيدي الحكاية تقول أنا ربي ما عطانيش العلم، هذا علاش خرجت بكري من القراية. ممكن القدر خلاني نخرج باش نخدم ونعاون بابا في المصروف. الدنيا حلوة وبسيطة، لكن تكون أحلى كي نشاركوها مع إنسان يفهمنا ويقسم معانا الحلو والمر. اسمي عايشة من عائلة بسيطة، كنت نعيش مع أمي وبابا وأخواتي أصغر مني. خرجت من القراية عمري 15 سنة، وقعدت نخدم مع بابا في حانوت تاع بيع توابل. العيشة بسيطة لكن حلوة، ولمت العائلة في السهرية وتفدليك. كي وصلت 19 عام خطبني سالم جارنا، أمي وبابا وافقوا. ما كنتش نعرفه يدوب شخص ملحومة بيناتنا قدر وكلمة السلام. حتى في نهار جاتني أمي وقالت لي هيا يا بنتي حضر روحك، مكتوبك جاء، فاطمة طلبتك لسالم ولدها والخطبة الجمعة الجاية. هنا ما كانش عندي فكرة على معنى الحب، أو بالأحرى قيمة الحب في الحياة، وبالأخص بين زوجين. أي عملوا الخطبة وأنا كنت حاضرة. وبعد 4 شهور عرست وتحولت حياتي من بنية تعيش تحت جناح بوها لزوجة وربة بيت ومسؤولية وواجبات زوجية. الحقيقة راجلي كان قايم بواجبه في الدار، لكن المشاعر بيناتنا صفر. أنا كنت نلوج معاها الحب اللي قتلي عليه أمي، يجي بعد العشرة وبعد العرس. لكن تعداو عامين وسالم مازال شخص عادي في حياتي، ما حسيت معاه بحتى مشاعر. حتى كي وخر في وقت المروح للدار ما كنتش نتشخشب. بالمختصر كنت نعيش ونقول هايكا يعيشها والسلام. واكيد الناس الكل كيفي، واللي زاد الطين بلة اللي احنا ما جبناش صغار باش يحسنوا العلاقة، وممكن تكون حاجة باهية. اصلا ما كانش عندي شغف باش نجيب صغار، وحتى هو عمره لا جبد الموضوع معايا. بالرغم اللي امه واخته ديما نفس الغنية معايا، اش بيكم امشي وشوفوا طبيب، وانا نقول لهم كل شيء بيد ربي ونسكت. بعد 4 سنين من العرس البارد والروتين اليومي، سالم قال لي عايشة الدنيا غليت وانا بديت نتعب، ومستحقك تهز معايا وظن القفة، وماذا بيا كان تخرج تعاوني وتخدم على المصروف وكريت دار. الحقيقة أنا فرحت وقلت على الأقل نخرج من الروتين وحسرة الدار ونشوف الناس. فعلا بعد نهارين جاني وقال لي لقيت لك خدمة في المول باش تشد بوتيك تبش. مشيت وبديت الخدمة. في النهار الأول كي شفت المول كبير والنظام والنظافة خفت، وقلت هذا أكيد صاحب المول شراني وكان نغلط باش يبخسني. وزيد كنت متعقدة من اللبس، الخدامة الكل كانوا لاباسين بالباهي، بنات وولاد. كان لبسي مهوش لايق بالمحل، وحسيت حتى البنيات يتغمزوا عليا، وما نجمت نسأل حتى حد على سيستم الخدمة ومعاملة صاحب المول مع الحد خدامة. حتى الشافة المسؤولة على الخدامة جابتني للبوتيك، فهمتني، قتلي على وقت الخدمة والشهرية ومشيت. نص النهار رجعت لي الشافة وقالت لي برا افطر، اتوا يجي شكون يشد بلاستيك لين ترجع. انا قلت لها باهي وخرجت. لكن كي وصلت للشارع قدام باب المول تفكرت اللي اصلا ما فماش فطور في الدار. انا خرجت ما طيبت شيء، والوقت ما يكفينيش باش نروح نطيب ونفطر، وما عنديش فلوس باش نشري كسكروت من برا. وانا واقفه مصدومه ونخمم ايش باش نعمل. وقتها الحقيقه كنت جيعانه، حتى علي قف عليا طفل تقريبا في اواخر العشرينات من عمره. قال لي عسلامة أختي، تفضل حاجتك بحاجة؟ قلت له لا يا خويا أنا نخدم لهنا. قال لي يا مرحبا بيك، حتى أنا نخدم لهنا، أما شبيك لاباس تستنى في شكون باش يروح بيك؟ قلت له لا، أما كنت باش نروح نفطر تفكرت اللي ما عندي حتى شيء في الدار، وزيد ما فوقيش فلوس باش نفطر البرا. قال لي مش مشكل، مادامك زميلتي في الخدمة يعني كي أختي، أيا نمشيو نفطروا مع بعضنا، حتى أنا ماشي نفطر، أيا برا نفطروا مع بعضنا. قلت له لا ميسالش يعيشك. قال لي هيا بركة اليوم اني نستدعاك ومرة اخرى انت استدعاني. اي سيدي مشيت. هبطت من الدروج وانا كي البهلولة نمشي ونحكي وحدي نستخايلو بحذايا، حتى لين السيد مشى وحل الكرهبة كانت واقفة قدام المول. وقال لي جيجة منا وين ماشية؟ تلفتت وقعدت حالة فمي في هيك الكرهبة. قلت له يا ودي سيب عليك كرهبة الناس ويجا جاي فاش تعمل غادي؟ قال لي يجي ما تخافش نفطروا ونرجعوها في ساعة بل ما يشلق بينا. قالها راجل. قلت له محسوب هو خير منا،
أيا طلعنا في الكرهبة والطفل خطف وأنا الحقيقة نغزر له بالسرقة ونصلي على النبي، ما شاء الله عليه طفل بقوس وعنده ظهر متاع ناس لاباس عليها. مشي بالكرهبة مشوار وأنا ساكتة حتى وقف قدام مطعم مسخم الكل بالنار وظهر فيه مطعم متاع ناس بوم بوم. قال يا تفضل. قلت له وين باش نتفضل يا وخي، أنا راني حدي ملاوي بالعظمة شو مدخلنا لهنا هديك. جايبني يضحك في الناس عليا، قال لي عليه يا اخي شبيكتي انت تستاهل خير من هيك. قلت له لا يا وخي، هذا اكيد ياكلوا فيه بالفرشيطه والسكينه وانا ما نجمش نشدهم. قال لي باهي ايا تو نطلبوا حاجه متاع مغرفه. قالت له ايا باهي مغرفه ما يسالش، والمغرفه تعرفنا على بعضنا قبل ونتفاهموا. ايا دخلنا يا وخياني وعمل معايا هيك الفازة متاع المسلسلات التركيه، وجبد لي الكرسي باش نقعد وانا ماني مش مستانسه نستخيلو باش يجبدوا بيا ويطيحني ويضحك عليا، لكن بقيت مكبشه في الكرسي بيدي لين قعدت وقال لي ايش تحب طفل. قلت له اللي تجيبه مبروك المفيد بالمغرفه. ضحك ويا محلى ضحكته مزين والسخطه. قال لي الله يبارك وعيط على السيرفير وطلب حاجه انا ما فهمتهاش الحق. وبقيت نستنى في المفاجأة حتى جه السيرفير وحط لنا زوز صحونة قد الحفنة فيهم شربة. قلت في قلبي كان روحت للدار عملت طرف خبز بالهريسة خير لي. أي بديت ناكل في هيك الشربة وهو يسأل فيا يا أخي أنت اللي جيت اليوم على الخدمة. قلت له اليوم أول نهار ما فاهمة شيء ربي يعديها على خير هالنهار. قال لي علاش يا أخي تقلقت من حاجة. قلت له لا لكن ما نعرفش خايفة من مول المول ما نعجبوش ويطردني أنا الحق نحب نخدم. قال لي وعلاش باش يطردك مادام ما تخطيتش حدودك وتخدم منظمة ما يطردك حد ما تخافش. قال لقيت الحقيقة روحي مانيش في مستوى المحل نبيع في الدبش وانا لبستي مش باهية انتي تعرفوا مول المول. قالها بالطبيعة. وكيفاش يتعامل مع الخدامة اكيد صعيب. قالها علاش اكيد صعيب. نعرفش قالت لكن مادام فلوسه ياسر اكيد منفوخ والحقيقة عنده الحق يشوف روحه. تي هما الفقراء توا بداو نافضين ريشهم خليه هو. قالها والله انتي قطعة نادرة وماكش نورمال. واحنا نحكي ورجع السيرفير جايب طبق وبدا يعمر في الطاولة كسكسي لحم مشوي سلطة مشوية سلطة خضراء وزوز. قلت له يا وخي علاش هذا الكل، شهريتك الكل حطيتها في الفطور وزيد راجنا باش نرجعوا نخدموا ما عادش وقت. قال لي ميسالش افطر في عقلك مادام اليوم اول نهار خذ راحتك حتى كي نبطاو اتو نكلم انسة. قلت له شكون انسة. قال لي الشيفة متاع الخدامة. قال لي يا أخي أنتِ تخدم شوفور ولا عند مولا المول؟ قالها لا أنا ياسين. وإحنا نفطروا تحليت معاه بالحديث وكنت مرتاحة معاه ونحكي بكل تلقائية. تقول نعرفه عندي سنين لكن قديش طلعت مصدقة بالرغم اللي سيد لابس متهندم ويسوق في كرهبة تقول دبابة لكن ما كنتش نتصور يطلع هو صاحب المول الكل. الحقيقة كانت عندي فكرة عن الناس اللي لاباس عليهم ناس حقارة وما يغزروش تحتهم، لكن صدمني وحشمت وتكونسيت في بلاصتي. لكن فيسع رجعني للجو كي كمل كلامه وقال لي شبيك حشمت. اسمعني خليك على طبيعتك وانا راني كي اخوك وما تحسبنيش عارفك وبربي تستحق اي حاجة قل لي ولا قل انسة. قلت له يعيشك ياسين والله حشمتني على روحي. وعلى فكرة بالنسبة للوقت مش لازم تبقى للستة مادامك معرسة روح بكري على الأقل تخلط طيب عشي راجلك. قلت شكون قالك انا معرسة قبل ما تجي انتي للخدمة حليت عليك الكتاب. قالها انيسة قالت لي فما خدامة جديدة انا راني نحب نعرف كل شيء على الخدامة ديجا حتى الخلاص يفرق مشكل عازب كي المعرس كي اللي عنده صغار. قالت له عايش خويا ربي فضلك. قالها مرحبا وان شاء الله تكون مرتاحة معانا. ايا كملنا الفطور وخرجنا رجعنا للمول قبل ما نهبط من الكرهبة اعطاني 200 دينار وقال لي شد هذه تصفقة على شهريتك. دخلت شديت البوتيك وهنا مخي بقي قعد معاه. الحقيقة من أول احتكاك معاه زرع لي بصمة في قلبي. يا ربي تسامحني نعرف الكمال لله وما فما حد كامل، لكن اللي شفته من ياسين هو شخص كامل الزين الأخلاق الفلوس. سبحان الله يرزق من يشاء بغير حساب. ربي يزيد ويعطيه على قد قلبه. كنت قاعدة في البوتيك وكل مرة يدخل شكون لكن أنا كانت عيني على الكل نشوف في اللي ماشي واللي جاي. ما نعرفش لكن نستنى في ياسين يتعدى باش نشوفه. لكن العشية تعدات وهو ما جاش تقريب الخمسة متاع العشية وانا واقفة في الباب متاع البوتيك وهو متعدي. اول ما شافني قال لي عايشة يا اخي مازلت ما روحتش. قلت له ميسالش ياسين اني قاعدة اتو نروح ستة كي الناس. خزر لي قال لي انت ما يهمكش في الناس اللي تخدم كل حد وظروفه.
كمل كلامه. وجيت باش نتكلم يا اخي جبدني من يدي، دخلني لوسط البوتيك وهو يتكلم بشوية. قال لي عايشة البوتيك هذا بوتيكك وتعجبك حاجة ما نسامحكش كان ما تهزاش، البس اللي تحب عليه، عايش اختي ما تحشمش. قلت له باهي عايشك يا ياسين. قلت له باهي وتبسمت وهو تلفت للماكينات وحسيت ملامح وجهه تبدلت وقال انتي لبست المانكانات. قلت له ويه قبيله الولاد جابوا لي السلعه وانيسه قالت لي لبس المانكانات من السلعه الجديده. باهي اسمعني، قال لي المانكانات هما الاشهار بتاع البوتيك متاعك، يعني الحريف يبدا متعدي انتي يلزمك تخليه يدخل يشري منك من اللبسه اللي يشوفها في المانكا، يعني العرض يجلب الحريف، فهمتني؟ قلت له دقني ربي كان فهمت حاجه. قام يضحك باهي اسمعني، قال لي الدبش اللي تلبسه المانكا لازم يكون متناسق على بعضه في الألوان وفي نوع اللبسة، يعني مثلا ما يجيش تريكو هذايا على الشميز هذي وسبيدري سبور، الشميز لازم يكون معاه بوزي والسبور شيك مع تناسق الألوان. قالها لحظة اجا شوف اي بدي ياسين ينحي في الحوايج من المكانات وانا نغزر له، وتفكرت الخوف اللي كان راكبني الصباح من اني مبلبز في حاجة من خدمة وكيفاش باش يسمعوني ستاكا. يخي هي صارت بلبيزة لكن ما صارت كما توقعت، بالعكس كان يفهم فيا وموسع معايا بال ولدرجة ما تتوقعهاش. تي هو بابا قبل أول ما خدمت معاه شبعني الساكة وساعة ساعة يفهمني بشلبوق يقول لي الغلطة لازم تتضرب عليها باش ما عادش تنساها. ديزولي بابا، قلت ياسين طلع يفهم خير منك. ياسين كمل لبس المنكان وقال لي اش قولك في الحطة هذه تقتل، قلت له بالرسمي محلاها سبحان الله حتى الجماد تحلى كان مع الحاجة اللي ترتاح معاها. قام يضحك باهي حطها في ساك وهزها معك وبرا روح ما عادش وقت عليك وغدوة ان شاء الله لبس انت المنكع على ذوقك. اي خرجت من المول خديت تاكسي روحت وانا عقلي قعدت في البوتيك وفيك الانسان اللي شفته في حياتي، لكن اول ما وصلت للدار ودخلت حسيت بغمة ركبت في صدري. زيد كي لقيت سالم قاعد في الصالة يشرب في كاس تاي ويتفرج في الاخبار ولابس مريول اخضر وسروال اصفر. قلت له قوس قزح قاعد في الصالة. قال يا ما سمعتكش. قلت له فما حاجة اسمها تناسق الألوان. كيفاش؟ قال لي شبيك تحكي بالأغاز مش فاهم كيفاش تحكي. قلت له ليه نحكي على ألوان التلفزة ما هيش كيما اللي موجودة في البوتيك. قلت له هيك تشرب في التاي يا أخي تعشيت؟ قالها إيه ما عينيش، كل على روحك وطيب ليك. قلت له حتى أنا ما عينتيش. هيا دخلت رقدت كانت على حسابها. سبحان الله العباد معادن بالرسمي تلقى الذهب وتلقى الفضة، وأنا خذيت طرف تل مصدي قالت. وتعشيت بحذا أمي وفرحان يقول فيها يخمم كان في روحه. أي شديت الفرش وحبيت نرقد لكن شي ما حبش يجيني النوم وزيد حسيت بشوية جوع، كنت باش نعمل روحي متغشى وعاملة إضراب جوع، لكن قلت محسوب إذا ما خممتش في روحك ما يخمم فيك حد. قوم قوم يا عيشة شكشك حاجة خفيفة كولها واسكت. أيا قمت فقست كعبتين عظم وعملت أمليت في طرف خبز كليتهم هزيت بهم قلبي ومشيت شديت الفرش. بقيت مع مخي سارحة مع أحلى نهار عشته حتى لين هزني النوم. الصباح قمت قبل من 5، قبل حتى ما يأذن الصردوق ناشطة ونحب نمشي نخدم، لبست الكسوة جديدة عملت مكياج خفيف في وجهي وخرجت من كار لكار لين وصلت للمول. دخلت لقيت شتر الخدامة موجودين، حليت البوتيك عملت كنسل داخل والبرا بديت ننظم في السرعة ونلبس في المنكانات وين شيخة وعاملة كيف حتى نسمع في ياسين يصبح على الخدامة وصوته عمال يقرب. نحنحت حضرت روحي لين طل من الباب وقال صباح النور، ويدوب أنا قلت صباح الورد وهو مشي. وقتها بديت نفيق على وضعي وأنا مالي إلا وحدة تخدم عنده كيف الألف خدامة اللي معاه. لو شكون تمكياج يا مرت العمى أنا هكاكا. ودخلت عليا أنيسة قالت لي صباح الخير يا عايشة. قلت لها صباح الخير أهلا. قالت لي سلكتها ولا وخيتي على هينيك؟ قلت لها هذا حد معرفتي أنا وفي بالي جيت باش نبيع دبش مش نلبس صنم. قالت لي شبيكي عايشة على أعصابك وسع بالك أختي. قلت لها مانيش على أعصابي لكن الحقيقة خدمتكم ونظامكم صعيب وياسر معقدينها. قالت لي مش مشكل خلي عليك أتو نلبسهم أنا. مشيت قعدت على كرسي وقعدت أنيسة تلبس في المكانات. ما نعرفش وقتها حسيت روحي عليت صوتي على أنيسة أصلا ما نعرفش علاش أنا منرفزة. بقيت نراجع في روحي حتى أنيسة قالت لي أيا هانو جاوك باهي ونهارك زين. وخرجت وبقيت اللوم في روحي كيفاش انطرت عليها وهي متخلقة وما تستاهلش وانا قاعدة في البوتيك وسارحة مع مخي. دخل ياسين أول مرة نشوف وجهه من غير تبسيمة، في العادة ديما لبسنا في وجهه. غزر لي وقال لي شبيك ما عجبتكش الخدمة؟ قلت له لا عادي عليه.
قال لي ما يتسماش نظام، هذا العادي متاع الخدمة، كل خدمة وكل صنعة فيها قواعد. قلت له عندك الحق، وأنا مانيش باش نتعلم خاطر مخي مسكر ومانيش قارية. قال لي لا، الحكاية مش طالبة قراية، يا دوب شوية تخديم مخ، لكن أهم حاجة تكون مرتاح وفرحان في الخدمة. وإذا تكون من ثاني نهار تخدم على أعصابك لهنا تولي فما مشكلة. المول معروفة بالمعاملة الحسنة مع الحرفاء. قلت له فهمتك، يعني نمشي نروح؟ قال لي سايبة عليك من البوتيك وتبشي عايشة. الحكاية ما فاتش لهنا، الحكاية مازالت طويلة ومازال فيها برشا أحداث حلوين ومشوقين. كان عجبتكم خليوا لي تعليق ولايك، إن شاء الله نكملها لكم في فيديو آخر جديد. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.